بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا متابعي قنوات بي ان سبورتس اينما كنتم، مرحبا بكم هنا في مدينة، ليس فقط على مستوى موضوع صدارة الدوري وتتويج مانشستر سيتي بلقب هذا الموسم، لأن الأمر بات معروفا لدى الجميع، وبات مانشستر سيتي على الأقل عن عودة من جديد إلى منافسات بطولة دوري أبطال أوروبا. راشفورد بعد ذلك إلى مارسيال داخل منطقة الجزاء، ديربي النار، ديربي الاشتعال من البداية. مارسيال من البداية، مارسيال ركلة جزاء 16. فرنانديز في مواجهة إيدرسون، فرنانديز جول للشياطين الحمر، صوت يعلو في مدينتهم، يسجلون ويفتتحون الديربي مبكرا، وبأقدام البرتغالي برونو يضعون أول كرة في المرمى. توقع ولم يكن مرسوما، عادت المحاولة من جديد. اليونايتد يتغير في الديربي، يتغير في الديربي، وإبعاد من كانسيلو لا زالت مستمرة، عادت من جديد. لا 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 لا. هذا هو اليونايتد بكبر. راشفورد، أي يونايتد، أي كرة ملعوبة. لوكشون ستونز، كانسيلو، دي بروين، دي بروين عن طريق الإسباني رودري إلى غوندوغان، يسدد عن طريق الكاي، لكن في أحضان حارس المرمى. بطولة الدوري كرة تصل إلى جابرييل جيسوس، يسدد إلى رحيم، إلى غوندوغان، يسدد غوندوغان لكن إلى خارج أرضية الملعب. كرة الكاي على عرضية ولا لا؟ غير رايه، عاد بالمحاولة. ركلات الجزاء في إطار منافسات هذا. رحيم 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 رحيم، انتريسي، انطلاقة عن طريق راشفورد، انطلاقة عن حكم المباراة اشار في الاستمرارية، تأتي من زينشينكو، ابعاد، وصلت محاولة إلى أقدام كانسيلو، تسديدة في غاية كانسيلو، عرضية داخل منطقة الجزاء، لكن إلى جواو كانسيلو أمامية الآن إلى رياض، عادت مرة أخرى، وصلت إلى كيفن دي بروين، دي بروين منطقة الجزاء. رحيم مر، شو اللي سواه، شو اللي سواه مرة أخرى الآن بأقدام جواو كانسيلو، يسدد. الديربي منذ عام 2014، كرة بمحاولة ملعوبة أمامية تأتي، لكن طالت، تحولت إلى خارج أرضية الملعب، وصلت إلى ركلة. تشكيلة اليونايتد في مباراة اليوم كأحد أبرز الأسماء على مستوى الأداء. كرة بمحاولة أمامية طالت، تحولت بعد ذلك عند حارس المرمى هندرسون. يعني احنا نعيش فترة من أسوأ فترات اليونان، الأمر الذي ينجح بشكل كبير بعد 38 دقيقة في تسجيل الأهداف. كرة تصل إلى الكاي، غوندوغان يسدد، لكن في أحضان هندرسون، في أحضان هندرسون بأقدام زينشينكو، عرضية اصطدمت في وان بيساكا. حتى الآن يتقدم، الآن عرضية داخل منطقة الجزاء لمصلحة مانشستر سيتي، ملعوبة داخل منطقة الجزاء، ينفذ الكرة القادمة، تسديدة تأتي، لكن وين علت العارضة، تحولت إلى خارج أرضية الملعب. يبدو بأنها يلعبها في الجهة اليمنى إلى رياض محرز، تسديدة تأتي والكرة إلى خارج أرضية الملعب، طالت على جابرييل جيسوس. محاولة عن طريق راشفورد، يلعبها إلى برونو فرنانديش، لمسة بعد ذلك ملعوبة أمامية، لكن طالت على ماكتوميني، وصلت إلى خارج أرضية الملعب، ركلة مرمى. بشكل كبير جدا مواجهات الحسم، ورمي محاولة وتسديدة لا زالت مانشستر يونايتد الذي فاز في 4 من آخر. عود من أجل المساندة، كرة بمحاولة تأتي، تسديده، رودري يضرب القائم مبكر. زية اليونايتد، زينشينكو يلعب كرة داخل منطقة بروين إلى راشفورد، إلى لوكشو، إلى لوكشو، لا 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 لا. العرض يبدأ مبكرا ايضا في الشوط الثاني. الشوط لوك يسجل، يضع الكرة في المرمى، ويتقدم اليونايتد ويعزز مكانته وقيمته. بدأت عن طريق الحارس هندرسون، وصلت الى لوك في الفورمة، مرتدة تصل الى راشفورد، امامية ملعوبة الان، لكن عن المحاولة الدخول الى منطقة الجزاء، والتسديدة تأتي. هندرسون في المكان المناسب، هندرسون في المكان المناسب، ليفتح الابواب المغلقه من اجل العوده. التاكل الثالث لا، تاكل الثالث لا، دانيال جيمس يلعبها،
اصطدمت في زينشينكو موجود. كرة بمحاولة ملعوبة من جديد. فرصة الثالث. كرة داخل منطقة الجزاء خطيرة جدا. خطيرة جدا. 4-5 على 5. 5 على أجل تقليص الفارق الآن. محاولة تصل إلى جابرييل جيسوس. 20 من بطولة الدوري في الجولة رقم 17 نقطة مع تبقي 10 جولات. أمر لا يمكن تعويضه على مستوى كرة القدم الإنجليزية. الأمر الذي يعني ابتعاد اليونان. وابعدت عادت إلى راشفورد. لمسة لكن أيضا في بطولة الدوري منذ أن جاء مدربا. إلى فريد إلى ماكتوميني. سقوط مارسيالو. أي كرة تلك التقدم لكن بعد ذلك التغطية والدفاع والعودة إلى يونايتد. السكن هاف أفضل من شوط المباراة. يلعبها إلى كيفن دي بروين. عرضية داخل منطقة الجزاء. كانسيلو. المحاولة تصل إلى كيفن دي بروين. دي بروين أمامه التزامات كبيرة قادمة. يبدو بأن جرينوود تخيل لدرجة أن سكان مانشستر عن دينيس لو ماكل وتغيرت الأحوال وصار ونشر 17 نقطة مع تبقي 10 جولات. أمر لا يمكن تعويضه على مستوى كرة القدم الإنجليزية. الأمر الذي